يوسف ظاهر رئيس مكتب المدير الفني كوكب ديال مراكش، اولا مرحبا. ثانيا اليوم تستعدون لتدشين هذا المقر الجديد، شنو هو المرافق اللي فيه وكيفاش جات الفكره وشنو القيمه الاجماليه الماديه ديال انشاء هذا النادي؟ حنا اولا نشكر السي نبيل الخفيقي وصباح مراكش اللي هو مواكب معنا ديما الاخبار الكوكب المراكشي والرياضه في مراكش كله. حنا التدشين مازال ما تدشيناش، ولكن هي فتحنا المقر العمل. اما التدشين باقي غادي يكون واحد التدشين اللي هو كبير ان شاء الله، ونديروا فيه تكريم ديال واحد 20 لاعبين او مسيرين سابقين في الفروع كلها ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي يكون واحد التدشين عن مقارب. شنو المرافق اللي في النادي؟ المرافق اللي في النادي كي كتشوف راه انت غادي دير واحد الصوره واحد الجوله كامله اللي غادي تنشر في القناه ديالك، اللي غادي تدوز بحاجه بحاجه باش تشوفها بحاجه بحاجه. ولكن الاهم هو اليوم كاين نادي اللي في المستوى، وكاين كؤوس اللي هما في المستوى، اللي كانوا هاد الكؤوس محطوطين في واحد البلاصه اللي كان لانه عندهم واحد القيمه ديالهم وعندهم بطولات وكؤوس وبزاف د الحوايج وتاريخ، اللي التاريخ كان في واحد البلاصه اللي حشومه يكون فيها. اليوم التاريخ تحت في واحد البلاصه اللي الحق الله باقي خصو يكون احسن، ونتمناو باش يكون هذا الشيء في المستوى اللائق بهذا الكؤوس وهذا الشيء اللي كاين، ويجيو كؤوس اخرين فين يتحطوا في هذا المقر. نعم. 5 شهور على تعيينك رئيس المكتب المديري، اليوم مقر جديد، المشروع المقبل شنو هو؟ حنا المشروع هو كنا كيف تتعرف الجمع العام الاولاني في كترشيح الرئاسه، كان في البرنامج هو اعاده المقر، لانه فاش كنت نطلع على هذا النادي وهذا المقر من بعد فاش كان الحاج محمد المجوري اللي هو كان مشكور اللي بعدا خلى واحد الحاجه اللي فين كاين المقر، عاود جددنا وصلحنا ودرنا واحد المقر اللي لائق بالنادي. كان هذا في البرنامج. ثاني حاجه هما وسائل النقل اللي هي اهم حاجه اللي كنعرفوا الفروع تيطيحوا فيها رسميا، هو وسائل النقل اللي اليوم وسائل النقل حتى هي راه موجوده. والبرنامج الثالث هو رفع المداخل ديال النادي اللي رفعناهم، وكان واحد المجهود كبير لانه كنعرف كانت 57 دعوه في القضاء، اللي اليوم بقات فيها واحد 11 ولا 12 دعوه اللي بقات فيها. يعني كان واحد المجهود اللي هو كبير، وهذا مجهود اللي مشكورين عليه جميع الناس اللي تيشتغلوا معايا، لا في المكتب ولا رؤساء الفروع ولا الاخوان كلهم، ولا زعما كاين كاع اللي دايرين معنا يد في يد وتيشتغلوا، لان الفروع كلها كتشتغل. مشكورين بهذه المناسبه لانه تيحضروا معنا يوميا وتيحضروا باش يواكبوا هذا الشيء. الاستراتيجيه ديالك لاعاده هيكله الفروع؟ حنا كانت استراتيجيه اللي موافقين عليها الفروع كلها من النهار الاول، لانه في الاجتماع الاولاني كان خصنا كيف غادي نصوبوا هذه الاداره ونصوبوا وجه الاداره ونصوبوا وجه الكوكب المراكشي. هو اول حاجه خصنا نراجعوا نفوسنا ونشوفوا، حيت كتدخل وكتشوف هذاك الكؤوس، لان الكؤوس ديال الفروع اللي كانت الكؤوس بطولات حوايج اللي هي القيمه ديالها، حيت عارفها الجمهور المراكشي غادي يعرف بلا النادي اش ديالو هادشي اش اللي عنده. الاستراتيجيه اللي كاينه هي الفروع تشتغل، الباسكيت خصو يطلع للقسم الوطني الاول. الفروع اللي ما كتنشطش خصها تنشط ضروريه، اللي ما نشطش ما غاديش ياخذ منها. هذا نبدا متفقين عليه الفروع ب 17، لانه كان الهدف الاولاني ما بقاش. خص بعدا تعطيني بروغرام ديالك تكون من خارط لا في الجامعه ولا في العصبه، البرنامج عندك، ومن بعد عاد نناقشوا حتى تحط هذا الشيء كل سنه تجي تحط الملف القانوني ديالك في الاداره مع السيد الكاتب العام. امين المال كيعطيك ثلث المنحه، حيت كندوزو الشطر الاول كندوزو المنحه للشطر الثاني تنشوف واش نشطتي واش اشتغلتي اشنو درتي. الا اشتغلتي كنعطيوك المنحه تاع الشطر الثاني، ما اشتغلتيش كنشوفوا الفروع اللي مشتغله كنعاودو نزيدو المنحه ديالها ونشجعوها باش
نشجعوها باش تعاود تزيد لقدام وتجيب كؤوس وتجيب كذا. والاخر بزمن راه غادي يتشجع فاش يشوف المنحه ديالو تيقبضها واحد اخر غادي يتشجع. هذا مبدا. واللي باش يشتغل معنا بهذه الطريقه مرحبا، واللي ما بغيش يشتغل معنا الاخوان راه مستعدين باش يحاولوا يحيدوا هذا المزال اللي كاين. الاجتماعات ديال المكتب، شنو اهم القرارات اللي منصب عليها المكتب حاليا؟ شنو اهم يعني باش غتبداو وباش بديتو؟ حقا الاخوان كلهم كاين اللجان وكلهم اللجان مشتغلين، كل واحد كيوجد كاع اللي عنده شي خدمه كيديرها. يعني كل حاجه اللجان كل لجنه كتطبق داكشي اللي كنتفقوا عليه. وكل خميس كل يوم الخميس في بدايه الشهر، لانه كل بدايه الشهر تنديروا اجتماع، يعني مره في الشهر كنديروا اجتماع كتشوفوا المشاكل اللي كاينه، الفروع شنو دارت شنو اللي دار. وغادي تكون ان شاء الله الرحمن الرحيم كاينه واحد المساله اللي هي غادي تكون سابقه ان شاء الله في المغرب. هي غادي نديروا واحد اللوحه اشهاريه اللي غتكون فيها 3 متر على 50 سنتيم في باب الاداره، اللي غادي يكون كيدوز فيها اخبار الكوكب يوميا. يعني مسائل الكوكب غتكون تدوز فيها يوميا الكترونيه. انت غتلعب فريق الفرق كلها، لا الباسكيت لا الهوند لا الفوت لا اي حاجه، توقيت لي كيشي فين كاينين، اشنو اللي واقع، الجموع العامه، اشنو دارت الكوكب، كل حاجه غتبدا تدوز فيها يوميا. يعني غادي نحاول الجمهور يعني يكون دايز يبقى يوقف غادي يعرف اخبار الكوكب كلها، الفروع كلها، ماشي الفروع كلها شنو دايره، شنو اللي مشتغل، شنو اللي عند البروغرام كيداير، غادي يبدا يدار فيها يومي. غتكون فيها الاخبار. وهذه الشيء اللي غادي يكون ان شاء الله الرحمن الرحيم سباقين فيه فرق الكوكب مراكشي. ترددت اخبار على مشاركه صغار الكوكب في احدى البطولات اللي فيها مشاركه ديال الفريق الاسرائيلي، نفيتوا هذا الخبر واش يعني كاين تاكيد اخير على انهم ما غيتشاركوش؟ لا ما غاديش يشاركوا، حنا ما غنشاركوش. فريق الكوكب مراكشي ما غاديش يشارك في الدوري ديال فرنسا. هذه جاتكم دعوه خاصه؟ توصلوا الدعوه. كنا كنشاركوا سنويا وهذه السنه ما غنشاركوش. هذا كان قرار ديال لجنه الصغار؟ كان قرار ديال مع الاخوان كذا باش ما نشاركوش. كان اجتماع متفقين باش ما نشاركوش. كاين اشكاليه ديال الانخراط. دائما الكوكب تعقد جمعه العامه بمنخرطين يكاد يكون نفس العدد. يوسف ظاهر يعني تطرح العديد من الاسئله. اليوم تقدمتم مع الرجاء وعلى الوداد بمكاتب منخرطه وبمنخرطين اكثر بكثير من الكوكب. شنو كتشوف يعني هذه حاله عاديه؟ السؤال ما فهمتوش بالضبط، ولكن نطلب من السي نبيل باش يعاود الجموع العامه ديال الكوكب الرياضي المراكشي كيكونوا فيها نفس المنخرطين ونفس العدد. حضرنا مجموعه ديال الجموع العامه. اليوم نتوما كتزعموا البطوله، شنو كتفكروش على انه توسعوا دائره الانخراط؟ سي نبيل حنا يوميا تنقولوا، ومن ضمن هذه المسائل تنقول بهذه اللوحه الاشاريه حتى هي غادي تكون فيها الجموع العامه كيف قلنا، وكاين الانخراط وكاين كلشي. باب الانخراط مفتوح لاي حد، مرحبا يفتوح. الاداره كاينه، النادي كاين، المقر كاين، الكتيبه كاينه، يجي يحط المسائل ديالو اللي هي قانونيه ساهله، فوتوكوبيات لاكارت ناسيونال، جوج تصاور، الشيك ديالو ونخرطوا ليه. مساله اللي بسيطه وسهله. يعني ما كرهناش تكون الكوكب فيها واحد 300 ولا 400 او 500 او 1000 منخرط او 2000 منخرط. كيفاش غيحصل هذا الشيء وما كاينش اعاده النظر في واجب الانخراط؟ ما معنى اعاده النظر في وجه الانخراط؟ واجب الانخراط كيقول على ان الناس يعني شويه ما فيش في المتناول. واش ما كاينش تفكير على اساس هذه الكلمه اللي قلتي مهمه بزاف السي نبيل. الانخراط لاش ندير؟ اول حاجه هو مستقبل المسير. يعني المنخرط هو المسير للمستقبل ديال الفريق او الفرق او اي. يعني هذا المستقبل ولا هذا السيد اللي بيجي اللي غتغلبوا 10000 درهم باش يكون سميتو راه خطره مسير. الفريق الا وقف ظروف اللي ما سميتو راه خصو يحضر باش يقوم بالواجب. كتعرف بان احنا الاخوان كلهم هنا راه اغلبيه الوقت كان راه كتعرف اليوم وصلنا لواحد 900 مليون، وحنا راه يلاه متوصلين بواحد 300 مليون، يعني خصها 600 مليون فينا هي.
يعني راه الاخوان اللي كيبادروا، الاخوان اللي كيديروا، راه حتى هذا الشيء فاش صوبناه في الاول راه ماشي، راه جيت وخدمنا واشتغلنا حتى من بعد جاب الله التيسير. يعني تيخص الانسان يجي ما ندير الانخراط لانه اقل ما يمكن نديرو في الانخراط هو 5000 درهم. واش القيمه المسير الكوكب غدا يلاه 5000 درهم تغلبوا ولا ما تغلبوا؟ خصنا نديرو الانخراط 50000 درهم واكثر من 50000 درهم باش نطلعوا القيمه الكوكب. اما حنا الجموع العامه راه تيجيو الا كان بيهضر على الكوكب ولا كان بيسول على الكوكب ولا كان بينتقد الكوكب ولا كذا، خصو يدخل وينتقدها مرحبا به بلا انخراط بلا والو. حنا فاتحين هذاك المجال، نقول واخا غير قانوني نقولها، تيدخل ويغوت ويسول ويقول لك لا ويقول كذا ونناقشوا معاه وفاتحين البيبان معاهم، لانه الفرقه ديالتهم خص اي واحد تعطيه الوقيته ديالته، لانه بالنسبه لي الكوكب راه ملكو وانا وانت مسير الكوكب راه ملكو. يعني خصك تعطيه الخاطر ديالو. ما حد ما جوج ما ثلاثه تنتلاقى مع الزنقه تعيطوا في التليفون تهضروا معايا تنجاوبهم ما كاين مشكل. ومع الاخوان المسيرين حتى هما كيبيعرفوا كيبيسولوا كيبي كذا كيسولوا مساله عاديه. ولكن الانخراط راه الانخراط نعاود نقولها كتقولها تقول نفس الوجوه. حنا عندنا 37 ولا 40 واحد فيها 15 ولا 16 واحد في المكتب. يعني خصنا نبدل المعقول، خص تكون واحد على الاقل واحد 200 واحد ولا 150 واحد وتكونوا وجوه معروفه في مراكش نيتو خص كذا باش غدا ولا بعد غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم. حنا راه واحد النهار غادي نعيو وغادي نمشيو في حالتنا. خص اللي قبطات حتى هاد الشعله يزيد بها. ايوا يعني خص واجب الانخراط. انا تيبان لي راه معقول وتيبان لي ما نكذبش عليك. خص الناس اللي كتهمها الرياضه في مراكش وعز على الكوكب وكذا خصها تجاوب بالخاطر. ما تناقش 10000 درهم و 5000 درهم. 10000 درهم اليوم راه ماشي شي حاجه هي كثيره. علاقتكم بالمجالس المنتخبه والسلطات هذا الموسم بالضبط واش باقيين على نفس الوعود؟ مشكورين كلهم لانه داروا معنا يد في يد. والوعود حتى اللي معطينا الا خدينا بطوله وخدينا كاس من الكؤوس ولا كذا غادي يزيدوا معنا حتى الاتفاقيه اللي غادي يديروها غادي يعاودوها ويعاودوا يزيدوا فيها المسائل الماديه. وبالنسبه لنا حنا راه مشكورين لانه ما نكذبش عليك اليوم كانت الكوكب في واحد فين ما دخلتي الى البلديه لا مقاطعه لا كذا تلقى المنتخبين ولا كتلقى لا السيده الرئيسه متبعه الاخبار، السيده الرئيسه متبعه الاخبار مباشره ديال الفريق الكوكب مراكش عندها خطوه بحال لا مسيره معنا السيد غادي نقول لكم ولا كاع الاخوان ولا السيد رئيس الجهه حتى هو اللي مشكور بزاف عاد. يعني كيعيط كل اسبوع وكيسول على الفريق وعلى كذا حتى من الجمهور تيسول عليه واش كلشي في امان لا ياك ما كذا لانه السيد رئيس الجهه زعما كاين داكشي حتى هو اللي تيدير مع الفريق ما عندنا ما يعني هادشي داكشي باش حنا ارتحنا وتشتغلوا الفريق غادي لقدام كلشي غادي لقدام لانه حيت هاد الناس اللي معنا يد في يد. غادي نقول لك حتى شي حاجه اللي هي مهمه اقسم بالله العظيم الناس اللي ولات اللي دازوا من هنايا مشكورين وكنشكرهم على المجهودات اللي داروا مع فريق الكوكب مراكشي الى لحد الان باقي تعيطوا لكل مباراه وكيهنيو الفريق وكيهنيو اللاعبين ومشكورين بهذه المناسبه. انا خدمت مع 3 الولاد مشكورين ب3 وهذا السيد اللي جا جديد حتى هو تطلبوا ان شاء الله الرحمن الرحيم باش حتى هو يهتم بفريق الكوكب. هل تعطي سؤال جديد؟ التقينا